السلام عليكم. كاين بزاف اللي راهم يقولوا لي علاش les vidéos تاعك وليت تهضر فيهم بالزور alors que l'ASMR مع l'ASMR. انا قلت مانيش راح ندير ASMR كيما مؤلف فيديو طويلة وكلش، en même temps كاين في l'ASMR الصوت العالي، ماشي الصوت العالي كيما يهضر normal، mais non، يكون كاين تبين تهضر بصوتك بصح يكون ناقص في ال volume، اسمو soft spoken. هادي هي اللي ما يعرفهاش، كاين type تاع l'ASMR واسمو soft spoken. À part ça، حبيت نقول لكم حاجة اليوم، بلي malgré واش كنت نقول من قبل، ما تعطيش مجال وما دقيقة نطفي الضوء هكا خير، ما هو لا لا نجعلها. Malgré كنت نقول بلي ما تمتش la chance وما تحلبش ولي يغلط دير وكذا وكذا وكذا، mais en même temps كاين عباد اللي ما تنسالهمش خيرهم. OK، كاين عباد اللي quelque soit دارو فيك الخير ولا دار لك geste، لو كان geste واحد شباب ولا وقف معاك ولا دار فيك confiance ولا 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 سمح لك في حاجة اللي ما يسمحهاش واحد اخر، تعرف بلي الانسان vraiment يحب يستغنى عنك exactement. Alors ما تنسالوش خير وما تنساش geste اللي دارو، jamais jamais jamais، parce que من بين صوالح اللي سبحان الله العظيم نبدا نسجل في les vidéos نبداو الحس، من بين صوالح اللي الناس يديروهم وانا ما نحبش ندير هكا، c'est que ما يشدوش الخير. وكي ما يشدوش الخير تما تحس روحك باللي نتايا شغل كلوفي، تحس روحك كيف شغل انا ماشي بنادم، انا درت وفعلت من على جال quelque soit هو يكون demandé هذيك الحاجة، ولا انت مخك وضميرك والرجله تاعك تقول تيزيجي عليك لا لا لازم ندير كذا ندير كذا وكذا هكا، هي تيزيجي عليك. لا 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 عكس الحق. OK، تيزيجي عليك دير هاد العفايس. انت كي تروندي service لواحد قلت لك ما تسناش المقابل، mais واحد كي روندي لك service لازمك تكون عندك ال niveau وتشدهولو وتسيي ترجعهولو بدل مرة مليون هكا، شدلو خيرو سيي ترجعهولو. وكما يقولوا لازم صوالح انت اللي ما تحبش تشوفهم في الناس، كاين هادي كاين هادي كاين بزاف عفايس لازم انت ثاني يكونوا فيك. Par exemple تحب لي يشد لك الخير، انا نسيستي على هذه parce que مثلا انايا نخدم manager avec un grand club algérois، نشوف هكا des jeunes talents نبريزونتيهم، كاين اللي ما يشدلكش الخير، لفات لي سيني في هذاك ال club ما يحلبكش، ملي يشوفك يا ربي يقول لك يا شيخ سامي. Mais كاين واحد اخرين اللي لا لا ما تديش، ما يشدوش plutôt، même تكون بريزونتيتو ولا ديتو ما يشدوش ويبغى يشهد لك الخير ويشوفك يجي ليك ويقطع الطريق على جالك et cetera et cetera ويهضر معاك مرة زوج ومليون. Par contre واحد اخرين تتوصلوا ما يحس روحو شغل يقول لك لو كان انا ما كنتش نعرف نلعب ما كانش رايحين يشدوني ما كانش رايحين يشوفوني ولا. Par contre على بالو بلي كاين مليار وميتين واحد يعرفوا يلعبوا، mais puisque ما كان عندهمش هذاك ال coup de pouce راهم قاعدين في ال club تاعهم تحت التراب. OK، تسمى البنادم اللي دار فيك الخير وقف معاك وين انت كنت في موقف تحسد ولا تحسد عليه، شدلو خيرو وما يزعفك سامحو، surtout اذا كنت تحبو. OK، عاد نربي دوك هذيك يكونوا مبلعين رب فمهم تبدا تسجل يجيهم الخرا. سلام.